توعية في جميع المجالات، توعية في المجال الاجتماعي، في المجال التربوي، في المجال الإبداعي والفني. وقد سبق لمؤسسة حسان الثابت أن استفادت من الأنشطة التي قامت بها هذه الجمعية، خصوصا السنة الماضية في إطار النشاط اللي تم بالمؤسسة واللي تم فيه تزيين الفضاء ديال المؤسسة بمجموعة من اللوحات الفنية وكذلك مجموعة من الكتابات اللي راها الآن موجودة في المؤسسة والتي تنمي الوعي الاجتماعي، الوعي الثقافي والوعي التربوي لدى التلاميذ. هذه السنة كذلك بمبادرة منها اقترحت الجمعية على إدارة الثانوية أن تقيم يوما تحسيسيا بالمؤسسة، وقد شمل هذا اليوم التحسيسي نشاطين. النشاط الأول يتعلق بشغب الملاعب، نظمته الجمعية بشراكة مع مديرية الأمن الوطني بزايو. ونشاط قد قدمنا مجموعة من الإرشادات حول الإسعافات الأولية اللي ممكن أن نقدمها لشخص أصيب بحالة نوبة أو حالة عصبية أو غير ذلك من الحالات التي تستدعي التدخل العاجل قبل أن يتدخل الممكن يمكن أن نضر به ويمكن أن نضاعف حالته. إذا أجدد الشكر ديالي باسمكم وباسم المؤسسة كلها للجمعية وللمسؤولين عن الهلال الأحمر المغربي على هذه المبادرات، ونتمنى أن نستفيد منها وأن تكونوا أنتم القدوة وتكونوا أنتم كذلك المثال بالنسبة للآخرين، وغادي نلتجئوا إليكم في الحالات اللي غادي يكون عندنا شي حالة استعجالية كتطلب شي تدخل. إذا فأتمنى أن تستفيدوا من هذا الدرس وشكرا. هاد الصليبه واش هاد الصليبه لا دارت ياك الرمز ديالها هو هذا، كان واحد جوعان ابيض واحد الهلال احمر. يعني من بعد لقاش هاد المنظمه عندها مبادئ باش يوحدوا هذا الامر، باش نسيو نحلوا المسيحيين وانهم يديروا واحد المنظمه لانتهاء الهلال والصليب، وكتسمى منظمه الصليب والهلال الاحمر الدولي. الورشه هذه اللي هي صالح لكل صالح العام، يعني كنشوفوا في هذه الورشه هذه الوقت ما غاديش يزينا، اذا غادي نختصروا غير بعض الامور اللي هي بسيطه لاي واحد فينا في المنزل سواء في الشارع ولا يقدر يتعرض لهذه الخطوره هذه ويقدر يستجب معها. يعني غادي نعطيو غير بعض، يعني نعطيو كاين الهلال الاحمر عنده 10 المصورات، يعني حنا كنسميوهم المصورات، يعني كاين المصوره الاولى المصوره الثانيه، يعني كل مصوره عندها اسم ديالها. يعني غادي نلخصوا هاد الامور نظرا للوازم ما كتوفرش، يعني غادي نقضيو باش المكان. يعني غادي نشوفوا المصوره رقم 9 كتقول فاقد الوعي لا يتنفس. المصوره رقم 11 كتقول رقم 9 عفوا كتقول فاقد الوعي يتنفس. يعني كاين فرق. الطريقه الاولى ما كيتحركش، هذه المصوره رقم 9 فاقد الوعي ولا يعني يتنفس. باش غادي نعرفوا كيتنفس؟ اليد اليمنى كنديروها هنايا، كنحسوا بهذاك الاخر ديال الشهيق والزفير هي كاين، يعني كيتنفس. كنميلوا الراس هكا شويه لقدام، اليد على الجبهه، كنميلوا اليد لقدام هكا، كنهودوا الاذن ديالنا للكرش، كنسمعوا هذاك ديال التنفس، يعني الزفير في المسالك الهوائيه كاين. اولا نرحب بالاستاذه امينه محمود المؤخره التي قدمنا العرض حول الاسعافات الاوليه بعنوان الصحه النفسيه معرفه وسلوك. النشاط الذي ننجزه اليوم يتم في اطار الشراكه
التي تربط بين منظمة السنابل الوطنية فرع زايو ووزارة التربية الوطنية ممثلة في الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين للجهة الشرقية والنيابة الإقليمية لوزارة التربية الوطنية والتكوين المهني بالناظور، وكذلك في إطار الشراكة المحلية بين المنظمة وتنوية حسن المتابع. منظمة السنابل الوطنية فرع زايو غنية عن التعريف في مؤسستين. ممكن بالنسبة لكم هذه السنة أول مرة يمكن أن تتعرفوا فيها على نشاط هذه الجمعية بالمؤسسة. الجمعية سبق لها أن نظمت نشاطا مشكورة عليه السنة الماضية في المؤسسة، تمثل في إقامة يوم للنظافة وتزيين الفضاء ديال المؤسسة بمجموعة من اللوحات الفنية التي أنجزها رواد والمنتمون لهذه المنظمة لفرعها بزايو ولتلاميذ ثانوية حسن المتابع، كما أنها ساهمت مع المؤسسة في حملة النظافة وفي تزيين المؤسسة ببعض الأقوال والحكم المأثورة التي ما زالت لحد الساعة تضيء فضاء المؤسسة. النشاط الذي تقوم به اليوم الجمعية بشراكة مع الهلال الأحمر المغربي فرع زايو والمؤطرة التي سوف تؤطر لنا هذا العرض الأستاذة أمينة، مشكورة على تضحيتها بوقتها وبطبيعة الحال يمكن انشغالاتها سواء في الأسرة ديالها أو في العمل ديالها. كنشكروها جزيل الشكر باسم الإدارة التربوية وباسم هيئة التدريس وباسم التلاميذ ديالنا اللي أنتم اليوم محظوظين بأن تستفيدوا من هذا الدرس الذي نتمنى أن يعود بالنفع علينا جميعا بما فيه خير المؤسسة وخير التلاميذ ديالنا وخير المجتمع. هذه المناسبة كذلك نوجه شكرنا وتقديرنا كامل للمجهودات التي تقوم بها منظمة السنابل الوطنية فرع زايو وعلى سعيها دائما إلى إقامة هذه الأواصر ديال العلاقة مع المؤسسات التعليمية، ماشي غير تنوية زايو وإنما إشعاعها ونشاطها يضيء سماء المدينة بل يتعداها إلى سماء الإقليم من خلال الأنشطة التي قامت بها مؤخرا. نشكرها ونعطي الكلمة لممثلها ليلقي الكلمة. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية تربوية للإخوان اللي حاضرين التلاميذ والتلميذات. في البداية كنشكر السيد المدير عزيز توفيق اللي شرفنا على باش تواجدونا في المؤسسة واش في إطار الأيام الثقافية اللي منظمها منظمة السنابل تحت شعار النهوض بشباب المدينة. التأينا باش ننظموا ورشة نتاع الشراب داخل الملاعب والشراب تاع ورشة نتاع الصحة بشراكة مع الهلال الأحمر المغربي والأستاذة أمينة اللي كنشكروها على الحضور تاعها. كنشكر الإدارة اللي ساهمت معنا بواحد الشكل كبير وتفاعلت معنا في الأنشطة اللي كنقوموا في الثانوي تاع حسن الثابت. ما علينا إلا نقولوا للأستاذة شكرا ونعطينا واحد النبذة حول الورشة تاعها ونتمنى لكم التوفيق. الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. أنا جيت بصورة باش نشارك معكم في هذه الأمسية مع نلبي الدعوة تاع منظمة السنابل الوطنية لفرع زايو والاستضافة ديال المؤسسة ديال حسن المتابع. نشكر الطاقم التربوي في شخص السيد المدير السي توفيق والطاقم المرافق له والتلاميذ اللي حضروا معنا في هذه الأمسية إن شاء الله. اللي اختارينا ان شاء الله هاد الأمسية نهضروا عليه حول الصحة النفسية. درنا واحد التعريف بسيط للصحة النفسية وهضرنا على العوامل المؤثرة فيها والمشاكل اللي كيتلقاو فيها التلاميذ والتلميذات والشباب بصفة عامة. وعطينا بعض النصائح ان شاء الله كنتمناو تستافدوا بها
باش يكون عندنا ان شاء الله شباب مستعد لمواجهه غمار المستقبل ان شاء الله بالتوفيق للجميع. يتغلبوا على ذاك المعاناه ديالهم. كذلك كاينه مهاره اخرى هي كسب القدره على التواصل. هذه كسب القدره على التواصل عندنا الاحترام، اختيار الزمان والمكان المناسب لمناقشه الامور. كذلك عندنا استعمال اسلوب واضح في الكلام، وعندنا تفكير جيد قبل اخذ القرار. الانسان ما يتسرعش باش يكون عنده واحد ردة فعل يندم عليها في الاخر، يعني خصو يضبط الاضطراب، خصو يضبط ردود الفعل ديالو باش ما ياخذش واحد القرار يندم عليه لاحقا. دونك قدرة التغلب على التوتر وربط علاقات جيدة مع العائلة والأصدقاء. أيضا عندنا حسن تدبير الوقت، لأن كنلاحظوا إلا ما قمناش بتدبير الوقت جيدا كنتغلبوا، خصوصا نتوما يعني في الدراسة. إلا ما ضبطتوش راسكم وجدتوا راسكم مزيان لاجتياز الامتحانات والتعلم وهذا كتلقاو واحد الضغط وكتكون الصحة النفسية ديالكم مهتزة. لذلك خص حسن التدبير. نشاط بدني منتظم. هذاك النشاط البدني المنتظم تنأكد عليه، علاش؟ لأنه كيمكننا تحسين الحالة المزاجية ديالنا، وبالتالي نقصوا شوية من التوتر والاكتئاب، الوقاية من السمنة، تكوين صورة جيدة للذات، وثقة عالية بالنفس. كذلك توازن عقلي أفضل، وتنمية جيدة الأكل والنوم، المساعدة على النوم. كيفاش نشاط بدني منتظم؟ كيفاش نشاط بدني؟ وليش دابا النشاط البدني المنتظم تيحفزك، تيعطيك واحد بحال اش هاد النشاط؟ الرياضه. إلا درتي غير ماشي ساعات تمشي يوميا كتخلي ديال بغيت تاكل كتكون عندك شهيه، واخا كيكون عندك اضطراب في الشهيه كتاكل. إلا كان عندك اضطراب في النوم ملي كتخرج ديك الساعه اللي ما كاينه وكتولي كتاكل، كتمشى، كتنعس مزيان. يعني هذا كله كيساعد في ضبط هذيك الصحه النفسيه. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على اشرف المرسلين. اولا كنشكر البوابه الالكترونيه زي سيتي على الحضور الى هذا الحفل الذي جاء في اطار الحملات التاسيسيه داخل المؤسسات التعليميه. كذلك تناولنا في هذا البرنامج الشغب في الملاعب، وكذلك الاهتمام بهذه الشريحه من المجتمع لما لها من وقع ايجابي داخل الاوساط. كذلك باش هاد الوليدات انه يدركوا المخاطر ديال الشغب والضحايا اللي كتمشي وراه. فلهذا دائما في صدد هذه الحملات التحسيسيه التي تبنتها المديريه العامه للامن الوطني بشراكه مع وزاره التربيه والتكوين المهني، كنتمناو انها يكون لها واحد الوقع ايجابي لان على هذه الفئه وهذه الشريحه من الشباب، لانها هي عماد المستقبل. وشكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الشكر موقع زي سيتي بونيت على التغطيه اللي قام بها حتى يتحسن وثابت في اطار الشراكه المبرمه مع نيابه الناظور مع منظمه السنه الوطنيه في العزايو. درنا واحد الجوار نشاط نرفعوا تحسن وثابت في الايام الثقافيه اللي درناهم تحت شعار نهوض بشباب المدينه. الورشه الاولى كانت ورشه ورشه الشغب داخل الملاعب من تاطير مفوضيه الشرطه بزايو، وكاين ورشه الصحه من الهلال الاحمر المغربي وسلا امينه اللي اثروا لنا هاد الجوارشات. الحمد لله كان اقبال وكان تجاوب من طرف التلاميذ ومع الاطر اللي كانوا اثروا الجوارشات. كان نقاش مفتوح ما بين الاطراف، كانت استجواب يعني في المستوى. كنشكر التلاميذ على الحضور، كنشكروا مدير الثانويه اللي استجب للطلب نتاعنا بفرح والسرور، كنشكروه مجددا. كنشكر الموقع الالكتروني. غدا ان شاء الله يوم السبت عندنا امسيه ختاميه تاع الايام الثقافيه مع 3 دار الشباب. نتمنى يكون الحضور للعموم. مرحبا بالجميع يساهموا مع المنظمه في تكريم الوجوه تاع المدينه، المواهب تاع المدينه في شتى المجالات، الشعر، بزاف ديال المواهب. والحمد لله المنظمه راه غاديه وكتزيد ان شاء الله، ماشي دوك الناس اللي كيديروا نشاط وكيغبروا عامين ولا عام. رانا مستمرين مواصلين في النهج تاعنا ما هو تربوي، وان شاء الله نقولوا كلمه تاعنا هذه السنه ان شاء الله. والتحيه التربويه موقع زي